السلام عليكم الخوت والخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير والف خير. قبل ما نبدا الفيديو ديالي كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف على الكومونتيرات الزوينة ديالكم، على اللايكات ديالكم، على ال partage ديالكم. الناس اللي دخلوا عندنا جداد مرحبا بكم، الف مليون الف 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 مرحبا. ونقول لكم غير قبلوا عليا حيت كنبغي نصور هنا في الكوزينة، حيت كيكونوا الدراري في البيوت الاخرين ما تنبغيش نصور على حساب فهمتي، كيكون بارك بنادم ما كتبغيش تبقى تهضر قدامه ولا شي، كنبغي ولا غيبدا يهضر ولا غيصور عليه التليفون، تنقول بلا ما نديرونجا معاه، كنقول نجي الكوزينة احسن لي نصور. فاش كيكون البيت خاوي كنصور، يعني كاين الدري ما بغيتش نديرونجي، هو عيان شوية ما بغيتش نديرونجي بحال هكا كنصور. ما عليناش، اليوم واحد الفيديو صراحة اللي يشوف يعني قمة التبريش. هذا الفيديو قمة التبريش، قسما بالله قمة التبريش، قمة قلة الدراري. شوفوا معايا بعدا، غتشوفوا معايا هذا المقطع هذا وهذيك الساعات علاش كنقول انا قمة التبريش. شوفوا معايا بعدا هذا المقطع ونرجعوا ونهضروا عليه. شوفوا معايا. شفتوا شي تبرهيش؟ كنقول لكم التبرهيش. دابا هادو بحال هاد النوع هذا هما اللي كانوا مشاو بغينا يحرقوا. شوفوا شنو تيديروا، تيسرقوا مول الحانوت الموظف. شنو غدير ديك الموظف اللي كتشفر فيها؟ يعني شوف الشفرة ولا السرقة، تشفر غير شي حاجة بسيطة كتولي كتشفر حاجة كبيرة. مشي تسرق غير واحد الحاجة بسيطة كتولي تسرق حاجة كبر منها، كتجيك ساهله، كتبدا بالساهله وبالصغيره حتى كتولي في الكبيرة، حتى كتولي في الكريساج، تولي دي ديال الناس. يعني الفيديو اللي فات شو هادوك اللي جداو ال station، وشوفوا دابا هادو اش كيديروا مول الحانوت. ما حشوماش بركي كلكم كون هزيتو غير وحده وقولوا ماشي مشكل بغينا نشربوها ويبردوهاش، كلكم كتهزو في موراها. حشومه، شي قلة الترابي، قلة الوعي فين وصلتنا، وصلتنا بحال هاد الموضوع، بحال هاد الشيء هذا. هذه قلة الوعي وقلة الترابي. نقولوا قلة الترابي علاش؟ وصل واحد الكيكه ديالاتي يقول لي دار الدري اللي يشرب مسوسه ديالتي، والله الا مسوسه ولا ما عرفتش علاش ولا عجبني ولا كيجيني السوس عادي عادي. ولكن دابا في الصباح بعد ما كنشرب اتاي عند المحلبه دير، ولكن من هنا لقدام ما غاديش نبقى نشربو عنده لانه كيكون حلو بزاف. انا بغيت نحيد شوية ديك السكر، ولكن تنعوضو بشي حاجة اخرى اللي حلوة. يعني تقدر تاكل التمر، تقدر بزاف الحوايج fruits بالنهار، يعني واحد الفاكهة اللي حلوة كتعوض ديك السكريات اللي انت ما غاديش تاكلو في اتاي، في الخبز، في شي حاجة. ايوا هادشي اللي غادي نديرو. والله سمحوا لي وصافي، بعدا كيبرد. قلت لكم قلة الترابي. علاش قلة الترابي؟ كما قلت في واحد الفيديو قلت لكم بان الوالدين ديالنا كانوا كيربيونا، كانت العصا، الا درنا شي حاجة ماشي ديالي كناكلو العصا. الزنقة ماشي الزنقة اللي غنقولها تخرج للطريق، لا، الزنقة ديال الدرب، الناس ديال الدرب كانوا كيربيونا. المدرسة كانت كتربينا، يعني ما كنتيش كتشوف بحال هادشي. كنا حاجة نضحكو، تنبغيو نضحكو، الصغار كنضحكو، كنمشيو عند الحانوت ناخدو ليه شي حاجة، ولكن كان عندك ندورو كنجيو كنعطيو فلوسها. علاش؟ حنا غير ضحكنا شكون الزعيم شكون هذا، ولكن كتمشي كتجيب ليه فلوس ديالو. وشنو غتاخد؟ كتاخد ليها غريبة ولا شي حاجة كتتباع ب4 ريال ولا 6 ريال، هادشي اللي كاين. دابا باش غتدي بحال هكذاك راه صعيب الحال. يعني علاش نقول لك هنا قلة الترابي؟ لان بعض الاباء الله يهديهم كيعياو ما يربيو في الدار، ولكن ولدو ملي دار شي كعيه في الزنقة وضربو شي واحد من الجيران ولا غوت عليه شي واحد من الجيران كيتضاربوا معاه، ولا سبو ولا ضربوا المعلم او المعلمة في المدرسة، كيمشي الام كتمشي تحيح، ولا الاب كيمشي يحيح، ما تهضريش ليا مع ولدي، ما تقوليش لولدي، ما تقوليش لبنتي، ما ديريش لبنتي. هنا الطفل اش كيولي؟ تيولي زاعم، تيولي طاغي، تيولي ضاصر. هادشي كامل كيتجمع عليه. علاش؟ لان باه جا منو في المدرسة، يعني المعلم ولا المعلم مغاديش يبقى يقرب لداك الدري، الدري غادي يزيد في الطغيان ديالو وغادي يزيد في التصارى ديالو، لانه عارف غادي يجي محامي ولا المحامي ديالو. غيدافع عليه. هنا كنهضر على المحامي والمحاميه ولا الاب ولا الام، غيجي غيدافع على داك الدري ولا على ديك البنت. ما تضربش ليا ولدي، ما عندكش حق تضرب ليا ولدي. هنا فاش ولينا كنهضروا على ما عندكش حق تضرب ليا ولدي، هنا تصلنا للدراري وتصلنا للبنات اللي ولاو خارجين لينا الطريق، ولاو فيهم ديك التصارى ديال والو، ولاو كيحيحوا على المعلمين، ولاو يشنقوا على الاساتذة. ويزيد تسمع معلم شنق عليه واحد، استاذه نتفاتها وحده. فين غادي بهذا الشيء؟ يعني بحال هذا الشيء اللي كنشوفوه كيخرجوا لينا بحال هكا، يعني ديك التصارى اللي كنخليو حنا كنتصروا دوك الوليدات تيخرجوا لينا بحال هادو. يعني دوز خصو يدي مول الحانوت ديالو وهو على بالو راه تيضحك ولا الله اعلم، ولا تيديروها بالعاني كيدي ليه بنادم. يعني هذيك غنسميوها قلة الترابي، يعني الوالدين ما رباوش. هادشي اللي غادي نقولو حنايا، ما نقولوش شي حاجة اخرى، لان هادو اوباش كيتسموا اوباش ماشي بشر، هادو اوباش. يعني باش غادي تدي واحد المناضه شحال هو كيصور فيك المناضه مسكين، هذيك مول الحانوت شحال مصور فيك المناضه، بقى مصور فيها 4 دريال ولا 2 دريال، بنادم كيسحابو كيصور فيها النص. راه داكشي بركة، راه بركة بنادم وغادي مع الوقت. يعني انت كتجي كتدي ليه الرباح ولا راس المال، ندي ليه انت ودي ليه واحد اخر ودي ليه واحد اخر وغادي بارك عليه مسكين. اصحاب الكريدي اللي غادي تا هو كاين اللي كيدي ليه ديالو، عاد زيد نتايا ودي ليه حتى هي المناضه، هادي دي ليه حاجة اخرى، هادي دي ليه حاجة اخرى. واش غيبيع هاد السيد هذا؟ واش غيصور؟ واش غيدير ولادو؟ باش غيخلص داك المحل؟ واش غيخلص ديك السلعة؟ لان هادشي هذا واحد الصديق ديالي نيت كان عنده محل ووقع ليه نفس المشكل، يعني في الاخر ما لقى باش يخلص السلعة ولا مسكين داير faillite المحل. يعني راه هادشي راه والله صراحة راه صعيب الحال بزاف، صعيب الحال بزاف. الله يهدي ما خلق. هادشي اللي غادي نقول، وبركة من التصارى، بركة من التصارى الوليدات، بركة عندنا التصارى، يعني ننصروهم ونمشي معاهم. كنا حنا كناكلو العصا، كناكلو على هكا، على هكا، كناكلو بحال هكا وبعض المرات هكا، كنا ناكلو الفلاقه، وكنا على هنايا كناكلو العصا، تشبحو في الطاولة وبقاو هكاك، ما كتقدرش تتبرك وتمشي للدار ما تقدرش تقول بركة العصا. الا عاقوا بك وكل العصا مالك، ضربتني الاستاذة شوف دارت لي، ايوا درتي شي حاجة ولا ما حفظتيش، راك ما حفظتيش وشدك وعطاك العصا. انا دابا غير كيمشي للدار وماما ضربناتني المعلمة، عيراتني المعلمة، قطعات لي المعلمة، واخا انا نمشي لباباها نمشي لوالدي امها بحال هكا تقول لك. يعني الام فاش تقول بحال هاد الهضرة هادي، يعني راه ما بقى بيت ديالها شي واحد تيكوات نشرهم كان غيديهم البرد، والله العظيم الا نشرهم هنايا كان يديهم البرد، حاضر معاهم بان لي كيزعل فيهم البرد، قلت صافي مشاو ماشي مشكل. كما قلت لكم لانه كنا كنشوفو بزاف ديال بحال هادشي هذا، هادشي ولا تيخلع قسما بالله ولا تيخلع، لان وليدات كتلقى وليدات صغار شياطين، ها صغار بصح تيبان لك تا هو باغي ينهب وباغي يدي وباغي. هادشي كنشوف واحد فالبلاصه فين ساكن المشكلة وضع واحد التصالة فيه، وسبحان الله كنشوف واحد النظر واحد خونا انا جريت صافي صاحبي صافي كنت تحشم، انا والله تندير شوية طالع بالي صاحبي فوق العمارة هبط واحد خونا نضرب معاه، وكيقول لي واحد السيد كيقول لي راه مريض، قال لي راه تيدير appareil في القلب، قال لي غيضرب لي ضرب الاخر غيقتلو. وقلت له واش دابا انت؟ قال لي هذا مريض وما تيحشمش. قلت له واش هو هاد التصارع هادي؟ قال لي دابا الاخر مسكين ما عارفوش غيقول لي انا شارق عليه غيقتلو. اودي الله يهدي ما خلق وصافي. هادشي اللي غنقول، لان شوف قسما بالله كلينا العصا تاعينا وعمرنا هزينا العين لا في المعلمين ولا في الناس ديال الدرب. يعني الا ضربك شي راجل كبير ولا مرا كبيرة ولا اللي كبر منك، الا ضربك شي واحد كبر منك كتحشم منه ما تقدرش تهضر، لان عارف لان انت درتي ديك الكعيه. اما دابا ولاو الوالدين الله يهديهم يمشي يضرب معاك علاش ضربتي ولدي، واخا عارف ولدو راه داير شي كعيه ماشي هي هذيك، وعارفو بانه راه داير المشكل، لا ما تضربوش مسكين ما عندكش حق. لا بالعكس، شنو دار؟ اش دار؟ ونعطيه قدامو، تشوفو عاوتاني دار شي حاجة عطية لباباه، يعني ما كنتش انا في الدار عطية وتشوف واش غادي يتقاد ولا ما يتقادش. اما انت كتجي كتحيح عليها معلم ولا معلم ولا على شي واحد جار ولا جار كتحيح عليها وتخرج على روحك، وبغيتي ديك الولد يطلع لك زوين راه يطلع لك خايب. كي غيطلع؟ كي بغيتي يطلع محامي، يطلع قاضي، يطلع استاذ، يطلع طبيب، راه غيطلع شمكان bon فينا. هادشي اللي غادي نوصلو ليه وهادشي اللي بدينا كنوصلو ليه، لان قلة الحياة. كتكون كتربي قلة الحياة. هادشي اللي غادي نقول، وهذا هو الفيديو ديالنا خوتي، ما كنبغيش نطول عليكم، يعني كنبغي ندير قل بدل. والله يهدينا والله يهدي الجميع يا ربي، والله يهدي وليداتنا والله يحفظهم من شر العين ومن شر الخلق يا ربي، والله يحفظنا ويحفظكم جميعا يا ربي. وما تنساوناش من اللايكات ديالكم وال partage ديالكم والكومنتات الزوينة ديالكم. تنقول لكم السلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله.